أيها الإخوة، الجنة دار السلام، والله يدعو إلى دار السلام، وتحية أهل الجنة يوم يلقونه سلام، والملائكة يدخلون عليهم من كل باب، سلام عليكم بما صبرتم فنعم عقبى الدار. هذا هو السلام في معناه اللغوي والاصطلاحي، وفي أهميته لا سيما في هذه الأعصار المتأخرة، حينما أساء بعض أبناء المسلمين التمسك الصحيح بالإسلام، ولم يبرزوا الوجه الحضاري المشرق لهذا الدين القويم، وصوروه على أنه قتل وعنف وغلو وإرهاب، وآخرون داسوا ثوابتهم وانهزموا أمام أعدائهم ولم يعتزوا بدينهم. والله يقول: ولله العزة ولرسوله وللمؤمنين ولكن المنافقين لا يعلمون. ومنهج الإسلام وسط بين الغالي والجافي، نتمسك بديننا وأصولنا وعقيدتنا، وهي الضمانة اليوم وفي كل يوم ودوم للخروج من الفتن، لكننا نحسن كيف نتعامل مع معطيات عصرنا وتقاناته واستثمارها في نشر مبادئ ديننا وعقيدتنا الإسلامية السمحة. إن الإسلام دين السلام وشعاره السلام، يوم أن أشعل أهل الجاهلية الحروب قبل الإسلام، وفي هذه الأزمنة حين جاهل كثير من أبناء المسلمين الإسلام، بل حينما تربص بعض أعداء الإسلام وصوروا الإسلام على أنه اجتهادات زيد من الناس وأفعال بكر من العالمين، والحقيقة أن الإسلام في أسسه وتعاليمه ونظمه ومبادئه ومنهجه شيء يمتلئ وينضح ويتلألأ خيرا وأمنا وسلاما، وأخطاء الأفراد إنما تحسب عليهم هم لا تعدوهم. لقد كان العرب في الجاهلية ومن أخطأ طريق الإسلام اليوم عقودا من الزمن يقيمون الحروب من أجل ثارات أو ناقة أو سباق أو نيل مدحة، ويهدرون الدماء ويقيمون العداوات، وتستمر بينهم لسنين وقرون. جاء الإسلام ودعاهم إلى السلم والوئام ونبذ الحروب والشحناء، ونحن اليوم من مؤتمر السلام نوجه رسالة للعالم أن هذا هو دين الإسلام، ودين الإسلام هو السلام. وأي دعوة أو سلوك أو عمل في منأ عن تعاليم الإسلام فالإسلام منه براء، ولا يجوز أبدا أن يحسب هذا على الإسلام. خذوا الإسلام من علمائه، من حكمائه، من المنصفين. أما أن يؤخذ من ثارات وأحقاد دفينة وتعصب مقيت ضد الإسلام والمسلمين وحقد أرعن من المتطرفين والمغالين في جميع الشرائع، فإن ذلك ليس من العدل والإنصاف. وتعر من ثوبين من يلبسهما يلقى الردى بمذمة وهوان، ثوب من الجهل المركب فوقه ثوب التعصب بئست الثوبان، وتحل بالإنصاف أفضل حلة زينت بها الأعطاف والكتفان. الإسلام ما دام في حياة المسلمين يعيشون ويرددون تحية الإسلام، وإذا حييتم بتحية